السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات المهاجرين المقيمين بالولايات المتحدة، والذين لديهم تساؤل عن المدة التي ممكن أن يستغرقها الملف عند تقديمه في المرحلة الأولى. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للمعاملة المقدمة للم شمل العائلي بالولايات المتحدة الأمريكية من طرف المهاجر المقيم الذي هو حاصل على الجرين كارد وممكن مثلا لديه الجنسية، بالطبع هناك تساؤل مطروح عن المدة التي يستغرقها الملف في المرحلة الأولى كدراسة. إذن سوف نجيب. هناك مرحلتان: مرحلة أولى هي التي سوف نتطرق لها في برنامج اليوم، والمرحلة الثانية سوف نقوم بتنزيل برنامج خاص بها في مناسبة قادمة إن شاء الله عما قريب. هنا سوف نجيب بالواضح. المرحلتين الأولى نسميها بمركز الهجرة والمواطنة USS. هذه المرحلة تعتبر هي الأولى، أي أن المهاجر المعني بالتقديم العائلي أو لم شمل العائلي يجب أن يقدم الملف أو الطلب لهذه الدائرة أي مركز الهجرة والمواطنة، وسوف يتطلب منه وثائق سوف يقوم بإيداعها في طلبه. هناك استمارة اسمها A130 والتي سوف نجد فيها معلومات مهمة عن المهاجر المعني بالتقديم بأمريكا أي صاحب الطلب. وممكن تقديم الطلب سواء عن طريق المهاجر المعني بالطلب، أو في حالة يعرف كيفية التقديم في الوهلة الأولى هذا لا يمنع، ولكن يجب أن يعرف ما له وما عليه من معلومات ووثائق تخصه، يجب تقديمها بدون زيد أو نقص وبدون أخطاء وبدون تدليس أو تزوير، في حالة أنه يعرف كيفية التقديم بدون خروقات قانونية أي في الوهلة الأولى، فهذا مخول له من طرف قانون الهجرة الأمريكي، لا بأس. أما في حالة أنه لا يعرف كيفية التقديم الملف لدى المرحلة الأولى أي لدى مركز الهجرة والمواطنة USS، بالطبع سوف نوضح لكم كيفية الاشتغال بشكل آخر. هنا نؤكد بأن الطلب في المرحلة الأولى هو مهم. إيداعه يجب أن نجد به جميع الوثائق المطلوبة من المهاجر الذي يريد لم شمل عائلته إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع هنا نؤكد على أنواع فيزا الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية مختلف من ملف إلى ملف آخر. منكم من يريد التقديم لزوجته، منكم من يريد التقديم لأبنائه، منكم من يريد التقديم لوالديه أو آبائه، منكم من يريد التقديم لإخوته. إذن الملفات تختلف، وبالطبع هنا لازم على هذا المهاجر يعرف بأنه المرحلة الأولى هي مرحلة أساسية ومهمة، وهي التي تبنى عليها أساسيات مجريات الملف، وهي التي توضح لنا إن شاء الله مستقبل الملف. لهذا ننصح قبل التقديم لأهلنا للم شملهم إلى الولايات المتحدة يجب علينا أن نعرف كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالملف أو المعاملة المقدمة لدى دوائر الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. في حالة أننا لا نعرف كيفية تقديم ملفنا في المرحلة الأولى أو في جميع المراحل التي تتم كتقديم معاملة بالولايات المتحدة للم الشمل، هنا ننصح بتكليف محامي هجرة للاشتغال على الملف. وبالطبع قانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا وليس بالمشكل، وهذا سوف يسهل على المهاجر العقبات والعراقيل التي ممكن أن يجدها في طريق التقديم في حالة أنه لا يعرف إيداع طلبه.
ومحامي الهجرة للتأكيد يعرف من أين يدخل ومن أين يخرج، يعرف كل صغيرة وكبيرة تتعلق بكل نوع فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا في حالة مثلا لديكم لم شمل الزوجة، بالطبع سوف نقوم بأداء واجب وكأتعاب إلى المحامي، لأنه يشتغل على هذا النوع من نوع فيزا لم شمل، يعني الزوجة أو الزوج. إذا كل نوع من الفيز هناك أتعاب تدفع لمحامي الهجرة. وكذلك نقطة مهمة، المحامي يسهل عليكم العقبات التي ممكن أنها تعرقل لكم الخطوات والمراحل التي تأتي مسترسلة مستقبلا. والمحامي هنا ضعوا في الحسبان بأنه لا يمكنه أن يخرق قانون مثلا كتقليص مدة أو إلى غير ذلك. المحامي فقط يسهل علينا الإجراءات التي تأتي يعني في البداية، وبالطبع يسهل لنا يعني المراحل التي تأتي مستقبلا بدون عرقلة إلى غير ذلك. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وبالطبع محامي ممكن أننا سوف نكلفه مثلا في حالة أردنا تسريع إلى غير ذلك، وبالطبع التسريع الملف يشتغل عليه بشكل من طرف محامي الهجرة وفي حالات استثنائية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا بعدما سوف نقوم بإتمام إجراءات إيداع طلبنا سواء من طرف المحامي أو من طرف المهاجر إذا لديه كيفية التقديم لوحده ليس بالمشكل، هنا مركز الهجرة والمواطنة USS المرحلة الأولى سوف توضح لنا معالم وملامح الطريق التي سوف يسلكه الطلب في بدايته، لأنه ممكن الموافقة في هذه المرحلة الأولى، وممكن للملف أنه يرفض في المرحلة الأولى على حسب الظروف التي هي محسوبة على الملف المقدم كطلب للم شمل عائلي. فإن اتضح بأنه الملف أو الطلب بخير عند دراسته في المرحلة الأولى لدى مركز الهجرة والمواطنة USS، فسوف يتوصل المعني بالتقديم أي المهاجر بالموافقة أي في المرحلة الأولى. أما في حالة أنه وجدت ملابسات في الطلب فسوف لا يوافق على الملف من طرف USS وسوف نتوصل بالرفض. وممكن في حالة أنه المرحلة الأولى تطلب يعني بعض الوثائق الناقصة من المهاجر، فهذا يعتبر موقف من دائرة الهجرة سوف يطالب بها المهاجر لكي يتمم الملف الذي يخصه. وهذا يطرأ غالبا للذين يقدموا طلبهم في الوهلة الأولى لوحدهم بدون محامي هجرة، لأن محامي الهجرة سبق أن وضحنا قبل التقديم في الأول يعرف كل صغيرة وكبيرة تتعلق بكل نوع من فيزا لم الشمل. أؤكد بأن محامي الهجرة ينصح بكل الوثائق المطلوبة قبل التقديم، وبالطبع عند التقديم لن يجد المهاجر مشكل في المرحلة الأولى. هذه المتطلبات التي تتعلق ببعض الوثائق نجدها عند البعض من المهاجرين ليس الكل، وهذه الإجراءات التي تتم فيها دراسة الملف في المرحلة الأولى تختلف من ملف إلى ملف آخر وعلى حسب نوع فيزا لم الشمل المقدم لدى دائرة الهجرة الأولى أو المرحلة الأولى. هنا نؤكد على المدة التي ممكن أن يستغرقها طلبنا في المرحلة الأولى كدراسة. في المرحلة أو الوهلة الأولى عند مصلحة الهجرة والمواطنة USS، هذه المرحلة تتم فيها معالجة ودراسة الطلب كأقصى مدة ممكن أنها تصل إلى 2 وممكن أقل أي بضعة أشهر، هذا على حسب ظروف الطلب المقدم كمعاملة لم شمل في الوهلة الأولى. في حالة أنه الملف ليس به شوائب أو نقص وثائق فممكن أن دراسة الملف لا تستغرق وقتا طويلا، لأنه الملف مكتمل ليس به لبس أو نقص في الوثائق. بالطبع سوف تستغرق كدراسة ومعالجة بضعة أشهر فقط. ثم عند الانتهاء من دراسة الطلب في الوهلة الأولى أي المرحلة الأولى لدى
مركز الهجرة والمواطنة USS سوف يتوصل المهاجر المعني بالطلب بالموافقة التي نعتبرها موافقة أولية، التي تبشر بأنه الملف يسير في مسار جيد ومنظم، وسوف يعلم أو يعلم المهاجر بأنه الملف سوف يتم إرساله وانتقاله إلى المرحلة الثانية، والتي نسميها ب National Visa Center NVC. وبالطبع هذه المرحلة هي مهمة وسوف نتطرق لها إن شاء الله في برنامج قادم. وننصح الإخوة الذين هم بالولايات المتحدة الأمريكية ويريدون التقديم لأهلهم على لم شملهم إلى الولايات المتحدة، هنا ننصح قبل التقديم لأهلكم في المرحلة الأولى أن لا تتسرعوا في التقديم إلا بعد معرفة المؤهلات والشروط المطلوبة والتي هي متوفرة فيكم. وكذلك لازم أن تشتغلوا على طلبكم بضوابط وبتخطيط محكم دون الوقوع في المحظور، لأنه أكدنا بأنه المرحلة الأولى هي مهمة وأساسية، والطلبات والملفات هي تختلف، أي أنواع فيزا لم شمل تختلف من نوع إلى نوع آخر، وكل طلب مقدم سوف نجد أنه يمر بمرحلة ووقت، ولازم كذلك التأكد من الكفاءة التي هي عندكم، ونؤكد عليها دائما المؤهلات والشروط التي تتوفر فيكم. فإن توفرت فيكم الشروط المطلوبة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، إن شاء الله سوف تتضح لكم بأنه ممكن لكم التقديم الطلب للم الشمل العائلي، فهنا ممكن أن تباشروا في العمل والاشتغال على تقديم المعاملة بأريحية وبدون قلق وبدون حيرة. وللتأكيد ممكن أنكم تقدموا الملف لوحدكم أو عن طريق محامي هجرة، ليس هناك من مشكل، لأنه المرحلة الأولى ونسطر عليها ونؤكد بأنها تعتبر مهمة وأساسية وتتبعها مراحل أخرى إن شاء الله سوف نوضحها لكم مستقبلا عبر القناة لكي تعرفوا المراحل المستقبلية التي تتبع المرحلة الأولى عند التقديم. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وبالنسبة للمرحلة الثانية سوف نوضحها لكم في برنامج قادم سوف أقوم بتنزيله إن شاء الله كحلقة الثانية، وهي مرحلة National Visa Center NVC. وهذه المرحلة نعتبرها كذلك مهمة لتصفية الملف من الزوائد والشوائب المستقبلية، وتعتبر مرحلة الفصل في وثائق مهمة سوف تطلب من المهاجر، وهذا سوف نتطرق له في البرنامج المقبل عبر القناة لتوضيح هذه المرحلة، ولكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر خطوة بخطوة ومرحلة بمرحلة. وأتمنى أن تكونوا في الموعد. إذا وضحنا لكم نقاط مهمة عن المرحلة الأولى التي تعتبر مهمة، وهي لدى مركز الهجرة والمواطنة USS عند إيداع الطلب في الوهلة الأولى. ووضحنا لكم بأن المدة قد تستغرق من بضعة أشهر، ممكن أنها تستغرق يعني سنتان على حسب ظروف الملف وعلى حسب نوع الفيزا التي ممكن التقديم عليها للم شمل أهلنا إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.